من وجه لهالزيتون بدي يبيعوا لهالرز كلته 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 بدي يبيعوا. ولا كل سنة بتدور لرفيقاتك ولا واحد منهم بيجي تيعاونوك، خر عليك وعلي. منطق لي. ولا كل سنة بس لقشتي ان هودي البلاع زق ما يطلعوا لي 1000 حجة واميجو. بقى شو بدي سيف لك اني وقت عيني شو بدي صير لها. كانت حد العين وسألتها الغيب يبين، رمزتني بهاك العين وبدها تحكي. هي من اسمه دمير؟ خير ان شاء الله. بده طفلي هذا يمكن. الو الو عنتور، السلام عليكم. اهلا خي مالك، تفضل. كيفك؟ عيان انا بالوطن، حضر لك شكل مزايا هون، منغل، كل فرخ سمك بيجي من هون لعرصوص. رجيت عجي لك شغل؟ شغل لك يلعن بالشغل لك، يلا جايك. تمام تعال هادي تعال. بقى يا مجنوني وقفي وقفي عيني، انا بدور لجوانك من بقى. نعم خي مريج. السلام عليكم خي جوان. الله يحميك، اهلا وسهلا فيك. امتى جيت من المانيا؟ الله يخلي لي انت. اي والله يا خي جيت من المانيا. اي والله من جيت قلت سيلك انا من قلب بارتسي ولك عجل، بس انت عجل عجل. اي والله بدي طعميكن. تمام يا روحي، بكير كزدر الفارق. اخي انا جاي لعندك هلا، قايم رايح. هيدي الله يحميك. هيدي بابا انا رايح ميت على الدكان والله. الو خي سرسيج، كيفك؟ هلا خي منيش، الحمد لله على السلامة، كيفك؟ الله يسلمك، شكرا الله يخليك. عيي مشعل منغل هون، هالسمك هاللحم بيازقات قرمزقات كليتي. شو؟ منغل؟ عرق في عرق؟ عرق ولك الله وكيلك، في عندي عرق. اذا ابي طيره للطياره حط لها هيك شمامه على الطياره، على الطياره بطيره. انت بس رجيت. يلا يلا جايك، يلا دقيقتين انا عندك، دقيقتين. هيدي نترك يا روح، هيدي بستك من عينك، هيدي هيدي نترك. ها. بعدين نكمل. وانت شو؟ يلا هيدي بنسكت. واحد ما يقول لي في سمك، واحد ما يقول لي في لحمه، وواحد ما يقول لي حد يلا تطعميك نضرب لك بس انتوا حطوا. شو؟ هاي سكرت كلمة. اي والله هيك كنت عزمك. كيف عليك؟ والله عزمنا، الله يوفقه. الله يوفقه والله. بدي اقول لكم شيء يا شباب، انا لهالعمر مثل ما رحت واحد ما شفت. هي راح لالمانيا وجو ما نسينا، شو؟ سوالنا منخل، كتر الله خيره. الله يوفقه، جايب لنا عرق المانيا دندق مخلي بساعتها. هيدي يا شباب تمام نتاخر عليه. يلا فرج. السلام عليكم. عليك السلام ورحمة الله. لك مش بقلك في منغل، في سمك، في لحم، بترقدوا رك، مش بقلك في دمعة بترقدوا رك. أو وقت بلقش كنت تعينوني على الزيتون، لا علينا الشغل، لا عم جندوغم يا بيور، لا بعرف ما تجيب بقرتك، لا هاك بعرف شو صاير له. لك إذا بتموتوا بتعينوني اليوم تخلصين الزيتونات كلها، الزيتونات بتخلصوني، اليوم بتعينوني بتعينوني. ايش حرق قلبي؟ هي شو صار لك؟ والله بقى ما اعرف اخذ نفس، صار فيني قلب سكتسي. يا سود وجهي، شو صار لها الصبي؟ انا رح اتجسع له.